ما عرفني. انا طبيت. بنات هذا. انا طبيت يباوع منا ومنا، يقول لي البنات شام كان وين؟ قلت يا نزول على قلبك. قال شنو هاي اللي قدامك؟ قال ما صدق هاي انتي. قلت له ايه شنو؟ قلت له اخذت الجنطه وياي متروسه لفات وكعك وشاي وكله سدحت لك بالهذا بالجيم. ايه هي بس همزين الكابتن ما تابع لايفات، همزين لو الكابتن تابع لايفات كان شعرنا وتخزينا. ها حبايب، اي والله عاد يا هاي قوموا لك قبطي الورقة اللي طفني اول ما اياها. الطب يصوروها. ايه صوروني وحطن وجهك على الباب اللي ينفتح. شخصية شخصية مو بيدي. هاي الورقة. هنا اليوم الاول سحب جهاز زمن اعلى. زمن اعلى شنو قلت؟ شنو سحب جهاز زمن اعلى؟ اكو بنيه اسمها زمن بالجهاز السحبلي تقول لك سحب جهاز افعى يا حتى جنبي حيايه. غير البارحة طلعت محاضره. حتى جنبي حيايه قلت. إيه، طلعت محاضره، اسم المحاضرة شو اسمه هذا. قلت والله هسه احنا اسمع سحب ملك. راضي. سحب سلك. سحب سلك. سحب سلك افقي متشابك. ليش متشابك؟ ليش كابتن؟ ليش كابتن؟ ليش متشابك؟ ليش حبيبتي؟ احنا هاي عيب السوالف عندنا، احنا هاي سوالف ما تمشي عندنا مال متشابك ومتشابك. لا حبيبه قلبي، هاي ما مقبولة منك، هاي ابد مقبولة منك. زين باق اربع جهاز يمه. باق. يا الباق اربع جهاز وروح ابوي جاي يقرا لك. حجي هذا قاعد يقرا. والله العظيم كاتبه باق اربع جهاز. شنو باق اربع جهاز؟ قلت الله عليك انا طابة جم تفهمنا. ها باق اربع جهاز، هاي الباق اربع جهاز. خاله باكر اروح له اقول له اشتافاتي العباس كل شيء ما اخذت من الجيم، يا طبيت للجيم وطلعت كل شيء ما ماخذه. ايش عجب من طيتش تمارين وانت ما صار لك يومين؟ شافتني شخصية مرتبه وطتني تمارين مرتبه، شافتني تاهو يمشي بالشارع. كرك. ما قال يعني قلت تجيبي كرك من تجين مرة ثانية. كرك اداري جهاز. اقول كان شنو كرك اداري؟ حجي راضي. ام راشد سليم. ها شنو كرك اداري؟ وروح ابوي والله وداعت عافيتي كرك لاري. مال السنين. خالة لا هاي السالفة. تريد تطلع الفرق مال السنين بيج كله. تقول لي كراش. لا خالة انا هنا وابو زهراء خلي يودي العشيرة نقاومهم. انا لا عندي كراش ولا عندي هاي، انا ما عندنا احنا هاي السوالف، احنا وادم عيب. شنو كراش خي؟ شنو كراش؟ كراش معدة جهاز رفع ساق. زين ما مترادف. هم زين ما اخذتها هاي الورقة، انا عود قلت اشتغل عليها. عود شنو قلت انا خالة؟ العب رياضة. زين الله كراش وش عيني طسيت. اقول كان عيني الموضوع بانه هذا اليوم الاول. اليوم الثاني سفيان امامي. يا لا خالة لا خالة سفيان امامي لا خالة. حتى امي من صلت ما قالته والله العظيم، قالت وجهت وجهي. حتى امي من تصلي تقول وجهت وجهي وسلمت امري بيد فاطر السماوات والاراضي، لا تجعلنا من مشركين على ملة إبراهيم الخليل. نويت أصلي صلاة الفجر قربة إلى الله وجوبه، رب اهديني على أصول ديني، الصوم والصلاة والحج والزكاة والمجاهد في سبيل الله. تريد تجاهد أمي جنة مسكني ومسكن والدي. أي حاجة. شاب بعد إمامي سفيان إمامي شلون؟ قلت خالة رحمه. سكرات دمبلة أمامي دمبلة لك عيني دمبلة. وكان هاي شني؟ الله عليك كان إذا وحدة تعرف بالجيم ولك أم راشد سنينك كلها بالجيم تعاي سولفينا شو تريد مني؟ ها؟ squat. عبالي سكرات الموت أنا. squat اوقفن هنا. هذا اليوم الثاني squat دمبلة. ايش ما ادري يمه شنو ال squat؟ قلت شنو ال squat؟ اكلي انت، اكلي انت، انا رايح على الجيم. انا اوقفن تريد تكسرك. انا عرفته الكابتن تغار مني، الكابتن عرفته تغار مني، شافتني طويلة وتاكة بالشارع شلوني كني تاهو كني كاديلاك اصلا. ها. خالة لو تأذنين ما تقدرين تسوين squat، لا تخليني اسويها هسه قدام. كان لو ما تعرفني قدها تعطيني اياها squat، اي. طبيعة مو جيم. والله العظيم خالة هذا مو جيم، هذا فلك. سمعه. منيو مال باكر. المنيو، هي المنيو هسه اعطيك أنا المنيو مال باكر، إي. المنيو. سمعني سمع. هنا دفع. رباعي. دفع ماكينه، دفع ماكينه. شنو خاله؟ شنو ما جايبين بالاقصاد مكاين احنا؟ تقول لك دفع ماكينه، ايش ندفع خي؟ انا ما اخذ بالاقصاد لا بامريكا ولا بالعراق، كله الطكاش واشتري، ما اخذ بالاقصاد. دفع ماكينه عريض، يا تعرفها هاي، يا تعرفها دفع رباعي. الله. تقول لك على التيك توك. ها هنا كيرل كيراه سيفيان خلخلي جالس تحضر ارواح، تحضر ارواح. خالص تحكين شوي. هنا هذا عندنا خوش خوش، عندنا هنا فقره ما تحضير ارواح حبايب قلبي. كيراه سيفيا خلخلي جالس. يقول لك يعني قصدها بيع وشراء. وين جالس هيفا؟ وين؟ اكيد بالركن، اكيد بالركن، علوش على ماي. شوف جالس. راح تموت، راح تموت. تونا نشوف البث مسجل على الفيس. اول يوم اروح للجيم. والله العظيم. انا وماكله. فوفا يمك، فوفا يمي. طبت للجيم اول ما جينا قالت طلعينا انخرطت بطولنا خرط. تمين انخرط. قالت متت من الجوع. فوفا قالت متت من الجوع. اول ما طبينا قالت كبه. يلا هنا لا نخبز، لا نخبز خطوات ثابت. لانجن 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 لو لانش. والله لانجن. خوارج خوارج شني؟ هاي كارثه، هذا خوارج. طبيت بدي. خلينا نشوف المنيو باكر، راح اطلع لك المنيو اقول لك.